كم أنا حزين لما حدث. أنا لم أصدقه في بادئ الأمر يا حكيم، ولكن عندما تأكدت منه كاد الحزن أن يفتك بي. كان أمرا غير متوقع. لقد كانت تربط بين الضيعتين علاقة طيبة وحميمة تماما مثل علاقتنا بهما. صحيح، وبين يوم وليلة انقلبت المحبة التي بينهما إلى كراهية والصداقة إلى عداء. إنهما جارتان وصديقتان ونحن أصدقاؤهما، ويجب أن نصلح بينهما، هذا واجبنا. وهذا ما أفكر فيه أنا أيضا. ما رأيك يا حكيم؟ الرأي رأي الجماعة، وما توافقون عليه سأوافق عليه. موافقون. إذن لابد أن نبدأ مساعينا للصلح بينهما، ومن الآن إن السلام والمحبة لابد أن يستمر بين الأصدقاء. وأنا معكم. ألا تستحي؟ تريد أن تذهب معنا للصلح بينهما وأنت الذي أشعلت نيران الكراهية؟ أنا؟ من قال ذلك؟ لقد أوقعت بينهما يا محروس بأكاذيبك. هذا كذب. كذب؟ الكذب ما تقوله أنت. بل أنت لا أود أن تدخل أنت ونمرود في نقاش حاد يصل بكما في النهاية إلى الشجار. ما حدث قد حدث، وعلينا أن نصلح ما أفسده محروس. أنت أيضا تصدق يا حكيم مرجان ما يقوله نمرود عني؟ إنها الحقيقة يا محروس، لا تجادل. حتى أنت يا سعدون، وأنت الذي أعتمد عليك في مساندتي والوقوف إلى جانبي. أساندك وأقف إلى جانبك في الحق، وقد قلتها لك مرارا، في الحق ولا شيء غير الحق. لقد أكدت لنا الأنباء التي وصلت إلينا بأنك أنت الذي أشعلت نار الفتنة بين الضيعتين. نعم يا محروس، أنت الذي ذهبت إلى الضيعة الأولى وأخبرت أهلها بأن سكان الضيعة الثانية يكرهونهم وينوون بهم شرا. ثم ذهبت إلى الضيعة الثانية وأخبرت أهلها أن سكان الضيعة الأولى يكرهونهم وينوون بهم شرا. ثم ذهبت إلى الضيعة الأولى وأخبرت أهلها أن سكان الضيعة الثانية يشتمونهم. وظللت تنتقل بين الضيعة الأولى والثانية، وتنقل لكل منهما الأكاذيب عن لسان الآخر، حتى اشتعلت بينهما الفتنة المحروسية. كنت أتسلى لا أكثر. نعم، تتسلى. تتسلى بالإيقاع بين الأصدقاء وبتحويل حبهم إلى كراهية. إنك أبله بل مغرور. كلا، أنت مثير للفتن، وتلك صفة جديدة أضمها إلى صفاتك السيئة السابقة. أنا آسف، لن أتكلم مرة أخرى عن أحد بسوء. لا أصدق. فلنعطه الفرصة يا نمرود. أهذا وعد منك يا محروس؟ لن تتكلم مرة أخرى عن أحد بسوء؟ نعم، وعد مني يا حكيم مرجان. إذن فلنبدأ مهمتنا ولنذهب إلى الضيعتين كي نصلح بينهما. هيا بنا يا نمرود، وأنت يا سعدون، وأنت أيها الديك الطيب. وأنا؟ أنت ستظل هنا بالضيعة مع نسنوس وأرنوبة. ولماذا لا أذهب معكم؟ لأن سكان الضيعتين سيتأكد لهما أنك أنت الذي أشعلت بينهما نار الفتنة، وساعتها أخشى أن يقطع أحدهم ذيلك، ولو أني أتمنى أن يحدث لك ذلك. مثير للفتن. إن نمرود يكرهني. ماذا فعلت؟ ماذا فعلت؟ لا شيء. لقد كنت أمزح. نعم، أمزح، مجرد مزاح لا غير. هم الذين حولوا المزاح إلى جد. فما ذنبي أنا؟ محروس. ماذا يا ياسمين؟ ما وراءك؟ أين الأصدقاء؟ ذهبوا في مهمة، ولا يوجد هنا سوى نسنوس وأرنوبة وأنا. إذن فأنت الذي ستساعدني في أي شيء؟ في مهمة تتطلب الشجاعة. وأنا شجاع كما تعلمين، فأنا أشجع قط في الغابة بل في العالم كله. جاءتني صديقة لي من فصيلة الببغاوات وهي تبكي.
ووصل بها البكاء والحزن إلى درجة المرض وعدم القدرة على الطيران والعودة إلى عشها. وما السبب في ذلك؟ إن صديقتي لها طفلين صغيران جميلان، وقبل أن تخرج للبحث عن الطعام حذرتهما من مغبة الخروج من العش، إلا أنها عند عودتها اكتشفت عدم وجودهما واختفاء جهاز تسجيل صغير قيم كان بداخل العش. لم يستمع إلى تحذيرها وخرج. تماما، وهي الآن قلقة عليهما أشد القلق خشية أن يكون قد أصابهما مكروه. فهل لك أن تخرج معي لتساعدني في البحث عنهما؟ طبعا، فأنا محروس المنقذ. مرحبا بعودتكم يا أصدقاء. أرجو أن تكونوا قد نجحتم في مهمتكم. الحمد لله، نجحنا فيها. الحمد لله. ولكن البداية كانت في غاية الصعوبة. تبا لك يا محروس، هو السبب. ثرثار وألف ثرثار. المهم هو نجاحنا في المهمة وإصلاح الأمر بين الضيعتين. ولكن أهل الضيعتين في غاية الغضب من محروس، لدرجة أنهما قررا قطع علاقتهما به وعدم استقباله. هو الخاسر، فليتحمل نتيجة ثرثرته ولسانه الطويل. أين هو ذلك القط الذي يمزج القيل بالقال ويتحدث عن الغير بالسوء؟ إني لا أراه. إنه في بيته. منذ خروجنا دخل إلى بيته. ألم يخرج منه حتى الآن؟ لا أدري، لقد كنت مشغولة في المطبخ ولم أره. وأنا أيضا كنت مشغولة في تمشيط شعري وتلاء أظافري ولم أره. مستحيل أن يظل محروس طوال هذا الوقت داخل البيت، فهو لا يطيق ذلك. محروس، يا محروس، إنه لا يجيب. فلنذهب كي نطمئن عليه. أخشى أن يكون قد أنبه ضميره فأصيب بمكروه. أنبه ضميره. إنه أبعد ما يكون عن ذلك. أين ذهب؟ إنه ليس بمنزله. ولا بالضيعة كلها. إذن فقد أنبه ضميره كما ذكرت، فقرر الرحيل عنا. محروس يرحل عنا؟ لا تقل ذلك يا سعدون، لا تقل ذلك أرجوك. يا إلهي، لو صح ما تقول لأصبت بالهم والحزن، فأنا لا أقدر على فراقه. إنه صديق عزيز علي. أنت هكذا دائما يا نمرود، تصب جام غضبك عليه ثم تبكي بعد ذلك حين يفارقك. أنا السبب. لقد كنت في غاية القسوة معه عندما وصفته بمذعر للفتن. سأخرج لأبحث عنه ولن أعود إلا به. انتظر يا نمرود، انتظر. هل عاد محروس؟ لا، وإنما توجد ورقة فوق المائدة ويبدو أنه قد كتبها وتركها لنا. أصدقائي الأعزاء، لقد خرجت في مهمة صعبة وشاقة، ولكنها مهمة بطولية محروسية، وسأثبت لكم جميعا أني بطل ولست مثيرا للفتن أو ثرثار أو أتكلم عن أحد بسوء. صديقكم محروس. ترى ما هي تلك المهمة البطولية المحروسية التي تحدث عنها في رسالته؟ لقد تعبت من كثرة الطيران بحثا عن مكانهما. مهما تعبنا ومهما شقينا
لا بد أن نستمر في البحث يا ياسمين. إن محروس إذا قرر فعل شيء لا يتراجع عنه إلا بعد أن يتممه. هيا بنا. لقد طال الانتظار ولم يعد محروس حتى الآن. من رأيي أن نخرج للبحث عنه. أين سنبحث عنه؟ إنه لم يذكر لنا الجهة التي قصدها. كل ما ذكره أنه في مهمة بطولية محروسية. محروس. ولم يذكر عنها أي شيء قد يدلنا إلى طريقه. مهمته بطولية محروسية. حقيقة جملة مليئة غرورا. إني أخشى عليه غروره. أخشى أن يوقع نفسه في شر لا يقوى على مواجهته. هل عدت إلى غضبك من محروس مرة أخرى؟ لقد قلت منذ قليل تبكي فراقه. أنا لست غاضبا من محروس، ولكني غاضب من غروره المحروسي. لقد طال بحثنا يا محروس ولم نعثر عليهما حتى الآن. سنواصل بحثنا. لقد فتشنا الغابة كلها تقريبا ولم نعثر لهما على أثر. ولكننا لم نفتش في ذلك الاتجاه. هيا بنا. هل لي أن أنتظرك هنا كي أستريح وأسترد أنفاسي وتذهب أنت بمفردك؟ إذن استريحي وأنا سأذهب إلى هناك، وعندما تستريحين وتستردين أنفاسك الحقي بي. حسنا. محروس أشجع قط في الغابة بل في العالم كله. محروس لا يتعب. محروس بطل، أليس كذلك يا ياسمين؟ بالطبع. إذن فاشهدي على ذلك أمام أصدقائي البلهاء عند عودتنا بالصغيرين. سأفعل. ولكن لماذا يسب أصدقائه ويصفهم بالبلهاء؟ عيب عليك يا محروس. عيب أن تذكر أصدقائك بسوء، فتلك غلطة محروسية لا تغتفر. لا أثر للصغيرين. بوصولي إلى هنا أكون قد فتشت الغابة كلها. ماذا أفعل الآن؟ هل أعود إلى الضيعة بعد أن فشلت في مهمتي؟ ماذا سأقول لهم في الضيعة عندما يسألونني عن مهمة البطولية المحروسية التي ذكرت لهم في رسالتي؟ أقول لهم فشلت. في هذه الحالة لن أسلم من غضب نمرود وتهكمه علي، وربما يغضب، وعندما يغضب يصير أهوجا وصليت اللسان، بل ولن أسلم من سخريتهم جميعا. ولكن ليس أمامي اختيار إلا العودة إلى الضيعة. ما هذا؟ يا إلهي، ما أسعدني! لقد وجدتهما وفرحتاه. سأعود بهما إلى الضيعة، ووقتها سيتأكد لأصدقائي البلهاء أني نجحت في مهمة البطولية المحروسية وأني بطل بحق. أنتم إذن الببغاوان الصغيران الجميلان اللذان خرج من عشهما دون إذن أمهما. أرأيتما ما حدث لكما نتيجة ذلك؟ وقعتما في أسر أحد الصيادين، ولكن لا يهم، فقد جاءكما محروس البطل لينقذكما ويعيدكما إلى أمكما المسكينة. يا محروس، أنت بطل حقا، فقد عرفت أنك قد عثرت عليهما. ها هما أمامك. هذا الببغاء هو سنيور، هذا الأحمر هو ميسون. يا صغيري، كم ستفرح أمكما بكما. لماذا لا يتكلمان؟ إنهما قليل الكلام كثير الصمت. عجيب، مع أني أعلم عن الببغاوات غير ذلك. المهم أننا قد عثرنا عليهما. هيا بنا لنذهب. هيا. كيف تجرؤ أيها القط محروس أن تأتي إلى كافي وتسرق أشيائي؟ من؟ ثعلوب؟ وثعلوب أيضا يا محروس.
يا صغار، فلنهرب من هنا. هذا الصغير لا يجيد الطيران بعد. إن مكانك هنا أيها الصغير. لا يا ثعلوب، إني سآخذه وأعود به إلى الضيعة حتى تأتي أمه وتأخذه مني. إن محروسا واثق من نفسه يا ثعلوب. لا أدري من أين هبطت عليه تلك الثقة فجأة، فأنا أعرف أنه جبان وثرثار فقط. أنسيت أنه يذكر الآخرين دائما بالسوء؟ وكيف لي أن أنسى؟ لقد كان يلوك سيرتنا في كل مكان. أتذكر يوم قال عنك إنك جبان وتخشاه؟ أذكر، وقد قال لأصدقائي أيضا إنه التقى بي ذات مرة في الغاب فارتعشت لرؤيته وملأ الخوف قلبي وتوسلت إليه أن يتركني وشأني. لقد انتهيت يا محروس، وستكون طعاما شهيا لي ولثعلوبة. لا أرجوك ارحمني. عجبا، أين بطولاتك الزائفة؟ لماذا تحولت إلى جبان؟ لأني أدركت مصيري. ما هذا الذي هناك؟ ما هذا؟ من هناك؟ لمحت شيئا يتوارى بين الأشجار. أنا لم أرى شيئا. ولا أنا. لا إنه هو، لقد رأيته. إنه ذئب ضخم. يا ويلي كنت غداء لثعلوب وثعلوبة، أما الآن فقد أصبحنا جميعا طعاما لذلك الذئب المتوحش. يا ويلي. إني أعرفه إنه لا يرحم. ذئب متوحش؟ نعم، إنه متوحش وهو يحب لحم الثعالب أيضا. فلندخل إلى كهفنا يا ثعلوب قبل أن يأتي ويفتك بنا. وهذا الأحمق محروس؟ اتركه ليكون وحده طعاما للذئب المتوحش. لا تتركاني أرجوكما، لا تتركاني. لا تتركاني. إن الذئب يقترب مني. إني أرتعش، إني لا أقوى على الفرار. سيلتهمني الذئب ويلتهم معي الببغاء الصغير. أنه سيلتهم سنيور. يا ويلي. ماذا؟ أنا لا أرى ذئبا متوحش ولا محروس أيضا. ما معنى هذا يا ثعلوبة؟ معناه أن محروسا خدعنا يا ثعلوب. لقد نجحنا في الفرار يا سنيور بفضل عبقريتي، ولكن عندما نعود إلى الضيعة لا تقل لهم أني تخلصت من ثعلوبة وثعلوب بالدهاء، وإنما قل لهم
إني واجهتهما ببطولة وشجاعة نادرة، فارتعشا من شدة خوفهما مني ولاذا بالفرار. هل سمعت يا صديقي؟ إن قلت لهم ذلك فستكون ببغاء طيبا. إن أصدقائي في الضيعة كلهم جبناء ويعتقدون أني جبان مثلهم، وخاصة نمرود الأبله وسعدون الغبي وأرنوب الكسولة ونسنوس المغرورة وديك صليط اللسان. أما مرجان مدعي الحكمة فإنه أحمق. المهم يا صغيري أن تقص عليهم شجاعة نادرة التي واجهت بها ثعلوب وثعلوبة. أفهمت؟ لماذا لا ترد علي؟ أنت لا تتكلم، فأنت ما زلت صغيرا ولا تعرف الكلام. هذا حسن، تلك فرصة نادرة كي أقص عليهم ما يحلو لي. وبعد أن نجحت في الفرار أعدت ميسون إلى أمه، وجئت إلى هنا لآخذ سنيور من محروس وأعيده هو الآخر إلى أمه. ولكن محروسا لم يعد حتى الآن. إذن فلم يستطع الإفلات من ثعلوب وثعلوبة. لابد وأن الثعلبين الشريرين قد ماذا تقول يا سعدون؟ لابد وأن محروس المسكين مستقر الآن في بطن كل منهما. كارثة. لا أستطيع أن أتخيل صديقي محروس بعيدا عني. لا يا لمحروس المسكين. إذا سأذهب إلى ثعلوب وثعلوبة الماكرين وأنتقم منهما لصديقي شر انتقام. الويل لهما مني. محروس؟ نعم يا أحبائي، أنا محروس. حمدا لله على سلامتك. لقد انخلعت قلوبنا من شدة الخوف عليك. لما؟ اعتقدنا جميعا أنك الآن مستقر في معدة ثعلوب وثعلوبة الماكرين. أنا؟ حمدا لله على سلامتك يا صديقي، حمدا لله على سلامتك. يا محروس، كم أنا أحبك. وأنا أيضا يا صديقي أحبكم جميعا، فأنتم أعز الأصدقاء. ولكن كيف تصورتم أني لن أنجو من ثعلوب وثعلوبة؟ لقد كاد أن يموت من شدة الخوف والهلع عند رؤياي. اسألوا الصغير. تذكرت، الصغير سنيور لا يعرف الكلام، إنه لم يتعلمه بعد. لا يعرف الكلام؟ يتكلم، ولكنك قلت لي غير ذلك. قلت لك إن سنيور وأخاه ميسون قليل الكلام كثير الصمت. هكذا إذن فهو يتكلم. نعم أتكلم يا محروس. إنه جبان وقد استطاع الفرار من ثعلوب وثعلوبة بحيلة ماكرة وليس بشجاعة نادرة كما قال. ماذا؟ محروس يدعي البطولة كعادته. لا، إنه يكذب. أنا لا أكذب، أنت الكاذب ومنافق وثرثار وتذكر أصدقائك بسوء. كيف؟ قال عنكم ما يسوءكم. أنا نمرود. قال عنك نمرود إنك أبله. وسعدون غبي، وأرنوبة كسولة، والديك صليط اللسان، ومرجان أحمق. هكذا. وصفكم جميعا بالبلهاء، كان يدعوكم بأصدقائي البلهاء. هكذا إذا يا محروس. ما زلت تذكر الأصدقاء بالسوء. أتصدقونه؟ الصغير لا يكذب يا محروس، فقد وصفت أصدقائك بالبلهاء أمامي أنا أيضا. إذن فأنت والصغير مثيران للفتنة، لأنكما تنقلان الكلام، وبكلامكما هذا سيغضب الأصدقاء مني، وأنتما مثيران للفتن. نعم، أنتما مثيران للفتن. مثيران للفتن؟ هذا إن كنا ندعي عليك افتراء، ولكن ما قلته هذا حقيقة، وهذا عيب منك يا محروس. منك يا محروس. نحن هكذا في نظرك إذا. إنهما يكذبان. نعم. سأثبت لكما صدق كلامي أنا وياسمين.
أخفيه تحت جناحي. اسمعوا، وبعد أن تسمعوا ستتأكدون من أن صديقكم يتكلم عنكم بسوء، فاحذروه. إن أصدقائي في الضيعة كلهم جبناء، ويعتقدون أني جبان مثلهم، وخاصة نمرود الأبله وسعدون الغبي وأرنوب الكسولة. أما مرجان مدعي الحكمة فإنه أحمق. كفى ما سمعنا. منك أيها الصغير، لقد فضحتني أيها الثرثار، وكشفت أمري لدى الأصدقاء. كنت أظن أنك لا تتكلم، ولكن هل هناك ببغاء لا يتكلم؟ كيف فاتني ذلك؟ كيف؟ فاتك ذلك لأنك أحمق يا محروس. فاتك ذلك حتى تنكشف لنا على حقيقتك. والآن لن أتركك تفلت من عقابي، بل سأعضك من ذيلك. إلا ذيلي أرجوك. أنا كنت أتحدث معه عنكم لمجرد التسلية فقط. تسلية؟ امنع نمرود عن محروس يا حكيم. لا تخشوا شيئا. كيف لنمرود أن يعض ذيل صديقه؟ إنه يخيفه فقط، حتى لا يتحدث بعد ذلك عن أصدقائه بكلمات سيئة لمجرد التسلية.